بسم الله الرحمن الرحيم وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. الله وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. يا سلام، سلمني يا رب. الله ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير. أحسنت. الله. وكان الإنسان عجولا. يا سلام. الله سبحانه. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا سبحانك يا رب. الله فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة. الله مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب. الله يفتح عليك. وكل شيء فصلناه تفصيلا. الله
وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل. الله ما شاء الله يفتح عليك. فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب. وكل شيء فصلناه تفصيلا. الله أكبر. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. الله أكبر عليك. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. سلام أعاذنا الله. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير. جميل سبحانك. وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة. سبحانك يا رب. اللهم زيدك. مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب. وكل شيء فصلناه تفصيلا. الله. نعم. وكل إنسان ألزمناه
الداعي يكون مشكور. اللهم زيدك عليك. ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقيه منشورا. الله الله. اقرأ كتابك كفي بنفسك اليوم عليك حسيبا. الله الله. حاسبنا حسابا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا. جميل جميل. أحسنت ما شاء الله. ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقيه منشورا. اقرأ كتابك. يا سلام. اقرأ كتابك كفي بنفسك اليوم عليك حسيبا. الله. شكرا. من اهتدي فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. صدق الله العظيم. ما شاء الله. جزاكم الله خيرا.